سيدي، عفوا سيدي، خليني اشرح لك. نحن عملنا مثل ما طلبتوا ومثل ما خططنا، بس يبدو الخطة. حاضر سيدي، امرك سيدي. بس ايش؟ احترامي احترامي. فوت. احترامي سيدي. تفضل سيدي. الله لا يزيد فضلك. نقلع. قدم. شو هالقهوة هي ولا؟ شباب، شو سيدي؟ القهوة مثل ما طلبت. تمرين تاسع، خذ وضع. 2 2 2 2 2 2 2 2 قفز 2 واقفا منبطحا واقفا منبطحا واقفا واقفا. استعداد. نظرك للامام. لك بحياته ما حدا مرق علي اطول مني، بس الحق عليك، الحق عليك فرزك لعندي. هذا طول ليش؟ وقف وقف. نفس التمرين التاسع. خذ وضع. 2 2 تعملوا 1000 مرة. كمل التمرين ولا؟ 2 2 2 2. وقوف، قف. طيب استعداد يا ابني. لك عم تغلط حالك اصلا لحتى تشاكرني، لك انت بدك تقتلني بقلبي، لك بدك تموتني، منين طالع لي انت؟ يلا قلع، روح من القهوة. حاضر سيدي. الو، احترامي سيدي. نعم سيدي. ابدا سيدي. امرك سيدي، بس بوعدكم يا سيدي انها رح تكون الفرصة الأخيرة. امرك خلص، وعد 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 يا سيدي، الهدف ما رح يفلت مني هالمرة. امرك سيدي. حاضر حاضر سيدي. احترامي احترامي احترامي. عادل، اجمع العناصر فورا، اجتماع طارئ. ادخل. احترامي سيدي. تفضل سيدي. روح روح. وقف عندك. شو فيها شيء القهوة سيدي؟ لا لا منيح. الحمد لله. بس لساتك طويل، لساتك طويل، طلع فيني منيح. ليش جايبه؟ والله وحياة لك جايبه لتجاكرني فيه؟ لا والله خلقة الله. تمرين تاسع، خذ وضع. 2 2. بدك تعمله لبكره الصبح لارجع على الدوام، مفهوم؟ حاضر سيدي. وين عدة التنكر؟ بالغرفة الثانية سيدي. 2 2 لبكره. لبكره الصبح. بكره الصبح. 2 استرح استعد. اسمعوني منيح يا ابنائي، اليوم عنا خطة حساسة كتير ومهمة وسرية، وما في مجال للخطأ أبداً. مفهوم؟ مفهوم سيدي، مفهوم سيدي. لذلك بدي اياكم تكونوا على أهبة الاستعداد، وبدي اياكم تنسوا كل تفاصيلكم. اليوم بنهتم بس بشغلة واحدة، انه نلقي القبض على الهدف حي. مفهوم؟ مفهوم سيدي. لك شو هالصوت النسائي انت وياه؟ مفهوم؟ مفهوم سيدي. وبهالعملية رح نتبع الخطة نون. شو الخطة نون سيدي؟ شو يا عادل ما شرحت لهم خطة نون؟ كيف لك يا سيدي؟ 8 9 خذ وضع 2 2 2 وقوف. عادل سيدي بتجهزوا السلاح والسيارات وإشارة البدء من عندي، مفهوم؟ مفهوم سيدي. يمين در 2 رملا بالمكان 2 2 2 2 2 أمان سر 2 2 2 2 2 2. أهلين فريد، شو صار معك؟ شو صار معي؟ هلكني هلكني. قوم خلينا نطلع، قوم. نطلع لوين نطلع؟ لك عمك فارس اللي بيعرف انه طلعنا بتضلك تلعب التمرين التاسع لبعد بكره. لك قوم، ماله راجع اليوم. قوم بحياة امك، ضايق اخلاقي كثير. قوم. شو عرفك انه مش راجع؟ انا بعرف. لك بالعي؟ لعيون ربك، شو في؟ قوم. لك لوين؟ لك قوم خلص، انا عم لك قوم. استناني بس لغير اواعيي. يلا. اسمعوني منيح، عنا اليوم تنفيذ مهمة حساسة وما في أي احتمال للخطأ. خطأك الأول هو خطأك الأخير، مفهوم؟ مفهوم سيدي. لك الله لا يعطيكم العافية، بدكم تشمسونا انتو، لك هي مهمة عالية السرية، مفهوم؟ مفهوم سيدي. استنوا مني إشارة، رح أبعت إشارة أنا لعادل، بجوز ابعتها واتساب، ها؟ بس تتلقى الرسالة يا عادل بتنشرها على الشباب فورا، وبتكونوا بانتظار إشارة الأخيرة مني لنلقي القبض على الهدف، مفهوم؟ مفهوم سيدي. الله لا يعطيكم العافية، ولك هي مهمة عالية السرية، هلا بيكون حدا على البرندات شافنا بخبر عنا، فهمتوا؟ فهمنا سيدي. عادل. حاضر سيدي. شو رأيك بال look الجديد؟ والله كيس يا سيدي، لا بخلك البرونزاج كتير. وأنا وعم تضحكوا لك؟ مهمة، ابدأ. بويا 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 بويا. بويا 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 بويا. صندوق، صاحب الصندوق، الكرسي أسود من الصومال الشقيق، جاي لعنا تعمل لم شمل، الهيئة جديد. وانت شو دخلك اذا جديد ولا ما جديد؟ جاي نسترزق يا عمي، شو دخلك بهالقصة انت؟ روح التهي بشغلك. استرزق يا ابن الحلال، انا حابب اتعرف فقط. ان شاء الله تعرفت، بلا لك هالمعرفة. اخبط اخبط، علامك معصب يا اخوي، غوي عصك. اني احمد ربك اللي سمحت لك تقعد في قرنتي. قرنتك؟ ليش مين مطوبة باسمك يا بعدي؟ لا ما اللهم عافينا، اللهم عافينا. العمى على هالعالم. فرشي صفاتك فرشي، نوم معك بالفرشي. بويا. خير. بدي بوي الصباط، شو خير؟ روح من هون، روح. شو باك ليش عم تدفش وبلاش؟ اقول غرب جاي انا فرشي لك الصباط وبويه. ما عاد بدي تضرب منك الو. لصر مايت العتيغة. يا ولجتك الرزقة للثم، تقوم ترفضها وزاد فوق هذا كله تخانق الزباين. وانت شو دخلك؟ اخبط اخبط اخبط، اغص ايدي غص من الباط اذا ما طلعت من هذولاك الجماعة. لا ماني من هدوك. لكن ليش غام قاعد تغحط للزباين؟ ليش غام قاعد تغحط لهم؟ ماني عم احط لهم، وخليك بشغلك، التهي انت، ها لا تخلينا نغلط. قلنا على السلامة. امرك. فرشي، صباطك فرشي، نومه ما عقب الفرشي. قلبي يا ابو الكتاكت يرزاك هوا وساكت. ليكو لقيته. لك ايه والله. إيه بس شو بدك فيه؟ شو بدي فيه؟ بدي خليه يبوي لي بوطي، مو عم يبوي؟ يا زلمة انت جنيت، لك جنيت بروحك هذا. لك ليش جنيت يا زلمة؟ كلها 16 يوم وحلاقه على الصفر، بس شو؟ بكون شفيت غليلي، خليت معلمي يباوي لي هالصباط. لك فريد، فريد، لا جن بروحك هذا، بروحك. ما بيروحني ولا شيء يا زلمة، رايح. لك يا فريد. من 50 ورقة، خلني بعبك رخص يا قليل. ربع قرن في هذا المطرح ما شفت واحد بمهنتنا رفض زبون، غير يكون من هذولاك الجماعة. لك يا اخي ماني من هذوليك، ماني من هذوليك. بوي لنا هالصباط معلم. فريد، بوي لنا هالصباط لو سمحت، وبلاها كثرة الغلب، مستعجل. ما قام ودك تبوي له الصباط يا هذولاك؟ روح على الفرع احسن ما تندم. ها عم اقول لك بوي الصباط احسن ما اقول اسمك. ها هذولاك مبينة، هذولاك، هذولاك مبينة، هذولاك، هذولاك مبينة، هذولاك. فرشي صباطك فرشي، نومه معك بالفرشي. قلبي يا ابو الكتاكت يا الماكل هوا مساكت. لك شو اعمل فيك؟ وعم تروح لعندي لهنيك محل مو ناطره للهدف، عم تهددني انك تفضحني؟ والله لكسره لهالراس. بسرعة فول كل الاكياس. امرك سيدي. حسابك عندي، حسابك عندي. لك ما بيكفي طولك قاهرني، كمان عم تشتغل فيني؟ والله لشننك، والله لشننك. خلص سيدي خلص، ما ضل ولا قطعة بالفرع، لميناهم كلهم. احسنت، انصراف. امرك سيدي. اسمعوا لا، هدول كل شيء بالاكياس، بدي اياهم بكره الصبح عم يلمعوا. عم تفهم؟ عم تفهم؟ عم تفهم؟ يا عيوني، يا عيوني يا سيدي. قلت لك شو بدك من الشغلة؟ شفت شو صار فينا وين صرنا؟ بسيطة، ما راح يروح على هدف ثاني. والله لا لا ارقش بسناني. شو قصدك يعني؟ بكره بتشوف. بوي انت بوي بوي. اسمعوني منيح يا ابنائي، صحيح المرة الماضية الهدف فر منا وما قدرنا نلقي القبض عليه، بس هذا ما بيعني انه نحن ما راح نجيبه. لذلك بدي اياكم تكونوا على أهبة الاستعداد، وبدي اياكم تنسوا كل شيء، ورح نتبع خطة جديدة، وهاي الخطة رح يكون اسمها الخطة تاع. بعرفها سيدي. عادل؟ سيدي. احسنت يا عادل. تبع يمين دور. رملا بالمكان. اثنين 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 سر. اثنين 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 اثنين. شايف هذاك الشاب الاسمراني؟ مو ابو الطاقية الاسمراني، ها؟ بدي منك تروح تباوي صباطك عنده، ولك مني 50 ورقة. روح روح. تعالوا شباب. بس شباب بدي منكم هلا من كل واحد يروح يباوي صباطه عند الشاب الاسمراني هداك، مو ابو الطاقية الاسمراني، واللي بيباوي له مني 50 ورقة، واللي صباطه موسخ 100. صفوا على الدور، صفوا على الدور. ايه روح. باوي سيدي، باوي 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 باوي.